كنت جاي اقول لك الباقي في حياتك، ما عرفتش اقولها في البيت والزحمه والناس، قلت اجي اقولها هنا بيني وبينك قبل ما الدنيا تتقلب عليك تاني وما اعرفش اشوفك. انت عرفتي مكان ازاي؟ كنتش اعرف ان انا وجودي في حياتك مضايق قوي كده يا محمود. في ترى اهو. شيرين استنى. ايه في كلام بايخ تاني عايز تقول؟ عشان افهميني، عملت كده عشان مصلحتك، عشان كنت بحبك. كنت يا محمود؟ انت هتمسكي لي على الكلمه، هو انا ناقص؟ يعني بذمتك مش عارفه اني بحبك؟ مش شايفاها في عينيا يا بت؟ مش حاساها في كلامي؟ اصطدت لك شويه سمك بقى يا معلم. ان واضح ان انا جيت في وقت مش مناسب، مؤاخذه. هروح بقى اعمل نفسي اصطدت السمك انضفه انا. ها ها براحتك، ساعدني صاحبه يابا. يا سالم صاحبه مين يا ابن العبيطه؟ تعالى هنا. عاجبك كده؟ الناس يقولوا علينا ايه دلوقتي؟ يقولوا اللي يقولوا يا محمود، وايه المشكله يعني؟ ما كل الدنيا عارفه ان احنا مع بعض من زمان يا محمود. مش انا الاوان بقى يا محمود نرجع لبعض عشان حتى اقف جنبك؟ انت بتتكلمي في ايه يا شيرين؟ انت مش عارفه الظروف اللي انا فيها، مش عارفه ما كنتش عايشه معايا. شيرين ده انا سبتك زمان عشان ما ظلمتكيش معايا، عشان الدنيا كانت متقفله قدامي. عايز انا ارجع لك النهارده لما الدنيا بقت متقفله قدامي ورايا. ليه كده بس؟ هو انت مش لسه قايل ان انت بتحبني؟ افرضي اني خدتك دلوقتي وطلعت فتحت الشهر العقاري وكتبت لك ورقه اني بحبك، ايه اللي هيتغير في حياتي؟ هطلع براءه من القضيه اللي انا فيها، هرجعوا دم اخويا اللي اتقتل ظلم، هتعتذر لي الحكومه على عمري اللي راح حضر، هتيجي الحكومه وتقول لي ما تقلقش يا محمود، كل اللي ظلمك انت وابوك واخوك هنحاكمهم هنحبسهم. هيحصل ان شاء الله يا محمود، هيحصل. الثوره قامت ليه؟ قامت عشان كل ده يحصل. مين قالك ان ده هيحصل؟ برضك مش عايز تبطل يأس يا محمود؟ عندك حق، ما انت مش متابع اي حاجه يا محمود. الدنيا بره كلها مقلوبه، الناس خارجه من بيوتها بالملايين وحالفين ما يرجعوش تاني غير لما النظام ده يسقط. مش مصدقني صح؟ طيب لما تبقى تيجي بقى منى المحاميه باسالها، اصل هي اللي بتفهم في كل حاجه، انما انا بقى البت الغلبانه اللي ما بتفهمش اي حاجه خالص. شيرين انت عارفه اني بحبك حبيبي يا محمود، وعارفة في نفس الوقت اني مش هقدر اساعدك. ليه كده بس؟ يا بنت الناس افهميني، انا سبتك قبل الثورة عشان ما ورطكيش معايا. مش عايزك تصحي الصبح تقري خبر المركب اللي انا فيها غرقت بالناس اللي عليها، او ان بوليس دولة اوروبية قبض عليا وانا بعدي الحدود عشان اروح دولة بتحترم الانسان وبتحترم كرامته. أنا سبتك عشان ما أظلمكيش معايا زي ما الدنيا ظلمتني يا شيرين، وبرضه النهارده هسيبك عشان ما أظلمكيش وأربطك بإنسان كل هدفه في الدنيا إنه يرجع حقه حق أخوه اللي اتقتل. هفضل معاك ووراك لحد ما نجيب حقه سوا. إزاي بس؟ أنت فاكرها بالسهل كده؟ عارفة يا شيرين؟ أنا عامل زي اللي عارف إن البحر ده غرق له أكتر إنسان بيحبه، فقرر انه ينتقم من البحر، فتح صدره داخل عليه عشان ينتقم منه. ازاي ما اعرفش؟ انا مش عايز اجيب حق من واحد ولا من عشرة، انا عايز اجيب حق من النظام بحاله، وهفضل احارب فيه لغاية ما اموت او لغاية ما النظام ده يقع. هتجوز يا محمود عشان بحبك من قلبي. شايف؟ عارفة زمان عشان أطفشك كنت بعد أقول لك كلام وحش وكلام بايخ، بس أنا مش هقول لك ده النهاردة، لا أنا هقول لك على اللي فيها يا شيرين. أنا حاولت أنساكي كتير بس ما قدرتش، حاولت أحب غيرك عشان أنساكي بس ما عرفتش، عشان كده أنا مش هقول لك كلام بايخ النهاردة عشان أطفشك، بس برضه مش هقولك كلام حلو.
مش عشان انا مش عايز اقول لك اللي حاسس بيه، عشان ممكن ما تشوفينيش تاني. مش بس هتسجن، انا الراجل دقيقتي طلقه، لا هيضربها، هيكرم وياخد نشان لو كان لابس ميري، او هيكرم وياخد مكافاه ويطلع في التلفزيون لو كان مواطن شريف. مطلوب مني في وسط كل ده ان اجيب حقي وحق اخويا اللي مات، عشان اعرف الدنيا كلها انه شهيد بس مش شهيد ارهابي. ويا عالم هعرف اعمل ده ولا مش هعرف اعمله. مش عارف اعمل ايه يا شيرين. انا هفضل معاك يا محمود، انا مش هسيبك. تاني؟ تاني يا شيرين؟ اه تاني. بلاش، انا عارفاك وفاهماك. انا مش هخنقك، مش هحسسك ان في حد مستنيك. انا اصلا مش هقول لك اني مستنياك، مش عايزاك تكلمني، ما تسالش عليا، بس ما تقوليش اعمل ايه وما اعملش ايه. عارف لما اروح عندكم البيت والاقي خالتي بتكلمك في التليفون، مش هقول لها اديني محمود اكلمه، حتى لو هموت واسمع صوتك. انا حره، مش هعمل كده. بس هصحى كل يوم اتوضى واصلي وادعي ربنا انه يحافظني عليك ويبعد عنك ولاد الحرام. هندر ندر كل يوم هشوف مسكين اديله حاجه وادعي ربنا يفديك بيها. اعيش بقى افتكر كل ذكرى حلوه عشناها مع بعض. انا حره، احلم بكل ذكرى حلوه، نفسي نعيشها تاني مع بعض بكره. انا برضو حره، عايشة عمري كله مستنياك، ما يخصكش يا محمود. ساعتها بقى لا ليك حق تقول عليا بنت هبلة ومجنونة، ولا بنت جدعة وأمة راجل. تمام كده يا محمود؟ استبينا؟ استبينا يا بنت اللذينة. اتفضل. صباح الخير. صباح الخير يا ابا. الله، هو في حد سبقني وجاب فطار هنا ولا ايه؟ يعني شيرين يا ابا. ازيك يا شيرين؟ تعيش يا عمي كويسه. انا قلت اجيب فطار وافطر معاك هنا قبل ما اتحرك انا والزملاء على اسكندريه. اتفضل يا ابا. ترجع لنا بالف سلامه يا عمي. السلام عليكم. اقعدي يا بنت افطري معانا. معلش اصل هم استعوقوني في البيت.